السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه نشرح دلوقتي الأوتيزم. الأوتيزم ده يعني التوحد. هنهتم شوية بالأطفال يعني. طيب هو يعني إيه توحد؟ أو الأوتيزم ده بيحصل إزاي؟ دي حاجة. التوحد ده طبعا أنت عارف يعني إيه توحد، بس الكلام بس أنت مش عارف بالإنجليزي يعني إيه. او انت عارف ان الشخص المتوحد ده شخص مش بيعرف يتواصل مع الناس اللي حواليه كويس، ما بيضحكش كويس، يعني ما تيجي تنكت معاه كده او تقول له نكتة ما بيفهمهاش، هو ما بيفهمش الحاجات دي، ما بيعرفش يعمل يعني بيكون عنده ايه، بيرفكشنزم كده، اللي هو بيبقى موسوس شوية كده، ما بيحبش يشوف حاجة مش منظمة، بيحب الارقام، بيحب يلعب لعبة القطر، معرفش ليه بصراحة. مهم ان دي حاجة بتبقى مشكلة في الاعصاب والديفلوبمنت، يعني نيورو ديفلوبمنتال كونديشن، يعني ديت حاجة بتبقى فيها مشكلة في الاعصاب وفي تطور الجسم يعني، او تطور المخ، او ديفلوبمنت يعني اللي هو ايه، تطور سلوك معين عنده، مثلا اللي هو سلوك الكوميونيكيشن او التواصل، ما مش اتطور كويس، او ما يعني ما البيئة اللي كانت حواليه ما كانتش كويسة لدرجة ان هو مثلا ايه يعرف يتواصل كويس. غالبا الطفل ده بيبقى جاي لأب وأم كبار في السن، فالطفل بيبقى عايش لوحده شوية يعني، بعيد عن اخواته، فما لقاش حد يلعب معاه، مش عارف ايه. ف بتبقى العيلة بيبقى ليها عامل كبير يعني في الأوتيزم ده. المهم آه ده بيبقى ايه، نيورو ديفلوبمنتال كونديشن افكت الكوميونيكيشن والانتراكشن لايف لونج، مدى الحياة. بيأفكت الكوميونيكيشن، التواصل، والانتراكشن، التفاعل بينه وبين الناس اللي حواليه، مدى الحياة لايف لونج. affect نقرا الكلام اللي تحت. affect الكوميونيكيشن والسوشيال interaction، يعني التواصل الاجتماعي مع الناس اللي حواليه، and appears early in childhood، يعني بيظهر في مرحلة الطفولة، and last through throughout life، يعني ايه بيستمر مدى الحياة. clinical term، معرفش ليه حاطين عالم الألوان ده، أنا يعني اتضايقت بصراحة من الصورة دي، بس يعني مشيها لهم بقى. clinical term ASD، اللي هو autism spectrum disorders، يعني ان هو يشمل كل الانواع والكلام ده يعني، which include all autism types under one spectrum. المهم فكك من الكلام ده، المهم ان هو تعريفه اللي هو ايه، neuro developmental condition affect the communication والinteraction early appeared in childhood and last lifelong، يعني بيستمر مدى الحياة. طيب أنواعه، في نوع بسيط، نوع متوسط، نوع خطير شوية أو شديد شوية. البسيط اللي هو بيحتاج بقى شوية سبورت، بس ان هو انك تعمله سبورت بس عشان خاطر يعرف يتواصل مع الناس اللي حواليه. require support، ماشي. need explanation of social cues، يعني تعرفه بس ازاي يتواصل مع الناس اللي حواليه، بس كده. requires substantial support، يعني بيحتاج support زيادة شوية، انت يعني حرفيا بتجبره ان هو يتعامل مع الناس اللي حواليه، ماشي، عشان خاطر تطلعه من مود التوحد اللي هو عايش فيه، فبتجبره حرفيا، انت بتجبره struggle to communicate، يعني انت بتعافر معاه عشان خاطر يعرف عشان يتواصل معاك، فاهم. require النوع التالت very substantial support، يعني بيحتاج انك تعافر معاه جدا. ده اللي هو يعني انت ده خلاص ما بينطقش، ماشي، اللي هو need intensive help with daily life. يعني انت بص، هو بيحتاج انك تساعده في كل حاجة حرفيا، ماشي، يعني كل حاجة فيها تعامل مع الناس اللي حواليه. causes and risk factors،
بُص، هو هتلاقي أول جملة كاتبها لك إن هو no single cause، يعني مش بييجي بسبب حاجة واحدة بس، لأ هو بييجي بسبب شوية أسباب كده، بس هو لخّصهم لك في سببين بس، اللي هو genetics وenvironmental. genetics يعني حاجة ليها علاقة بالجينات، والحاجة التانية ليها علاقة بالبيئة اللي حواليه. ليها علاقة بالجينات يبقى hereditary، يعني strong hereditary link، يعني موروثة، يعني حاجة إيه، وراثة. حد في العيلة بقى عنده توحد، حد من اخواته مثلا عنده توحد، بيزود احتمالية ان ده يبقى عنده توحد برضو، حد من اخواته اللي اكبر منه طبعا. بيقولك autism tend to run in families، يعني بيجري في نسل العيلة كلها. ماشي. having a sibling، ماشي sibling يعني اخ او اخت. ماشي، هعلمكم انجليزي كمان اهو. having a sibling with autism increase the likelihood of diagnosis، يعني لو حد من اخواته اللي هم الاكبر منه عنده توحد، فده بيزود احتمالية ان الشخص ده يبقى عنده توحد. وانت بتاخد الهيستوري كده من ام الطفل ده او ابوه، هتلاقيه بيقولك ان برضو اخوه وهو صغير كان برضو بيحب يقعد لوحده ومش عارف ايه، وما بيحبش يتكلم مع حد، ودايما قافل على نفسه الأوضة وقاعد لوحده وما بيعرفش يضحك مش عارف ايه. فخلاص ده يبقى احتمال كبير خالص ان ده يبقى عنده توحد برضه. ماشي، يبقى اول حاجة انها ايه، حاجة موروث جينيتك او جين ميوتيشن، يعني حصل لخبطة في الجينات بقى، يعني هو دي حاجة برضو موروثة، يعني تبقى حاجة ايه، بس مش لازم يكون مثلا حد في العيلة عنده نفس الموضوع، لا هو ده جينيتك ميوتيشن، يعني الجينات حصل فيها لعب بسبب مثلا ان الام وهي حامل مثلا تعرضت لإشعاع مثلا، ممكن irradiation عادي خالص. ممكن خدت أدوية غلط، أدوية ما يعني ايه بتبوظ الجينات. ممكن عنده سندروم معينة مثلا زي فراجايل اكس سندروم. ماشي، ديت بتزود الريسك بتاع الاوتيزم. ماشي، بيقولك ايه mutation may influence brain connectivity and growth، يعني بيقولك ان ممكن يحصل ميوتيشن وديت بتأثر على المخ والايه والجروث اللي هو التطور او النمو. no single gene is responsible، multiple genes contribute، يعني بيقولك مش جين واحد بس اللي مسؤول عن حدوث الأوتيزم، لا ده multiple genes، يعني جينات كتير. بيقولك some syndromes زي الفراجايل اكس سندروم بتزود ايه خطورة التوحد زي ما قلنا. ماشي. environmental factor بقى، العوامل البيئية بتاعت البيئة اللي حواليه، اللي هو أبوه وأمه وإخواته والناس اللي حواليه. interaction، ماشي the interaction. environmental factor don't cause autism alone، يعني البيئة اللي حواليه لوحدها ما ينفعش تعمل اوتيزم، لازم يكون في سبب جيني عشان خاطر يحصل اوتيزم، اللي هو genetic predisposition اللي احنا لسه قايلينه، يا اما حاجة موروثة hereditary، يا اما gene mutation. تمام كده، تمام. عندك الكي environmental factors، ماشي، يعني ايه الاسباب اللي ممكن تزود خطورة يعني إيه الاسباب اللي بتبقى في البيئة المحيطة اللي بتزود ايه خطورة حدوث التوحد او الاوتيزم. advanced parental age، معلش يا جماعة والله أو يا جماعة مين بقى، معلش والله الوقت متأخر جدا، انا اصلا دماغي مقفل والملف بتاعكم رخم بصراحة. advanced parental age، يعني ده بيعمل لك ايه، ده معناه ايه اصلا، مع ان الاب والام كبار في السن، يعني عارف انت العيل اللي بيجي على كبر ممكن يجيله توحد عادي. pregnancy complications، يعني حصل اي مشكلة في الحمل، زي مثلا الولد تعرض لتوكسين exposure to toxins او irradiation. ماشي، irradiation يعني اشعاع. infection، حصل له bleeding. المهم ان حاجة حصلت، يعني في مرض الطفل تعرض له وهو في بطن امه لسه يعني. birth condition، يعني المشكلة في الولادة، اللي هو مثلا اتولد بدري premature birth، يعني اتولد بدري، او اتولد وزنه قليل، ماشي low birth weight.
ماشي. عندك medication exposure زي ما أنا قُلت برضه، إن هو certain drug during pregnancy، إن هو مثلًا في دوا الأم خدته في الحمل زي مثلًا الvalproic acid أو الvalproic acid. ده بيقول لك إن هو مثلًا بيزوّد الrisk factor، بيبقى risk factor لحدوث الإيه الautism، يعني بيزوّد نسبة حدوث الإيه التوحُّد. المهم إن إيه، إن الأب والأم كبار، ماشي، أو حصل pregnancy complication، يعني حصل مشكلة وهو في الحمل والولد في بطن أمه، أو حصل مشكلة في الولادة، الولد اتولد بدري أو اتولد حجمه صغير، أو اتعرض أو الأم خدت أدوية غلط وهي إيه حامل فيه. طيب this billing method، أنا السلايد دي بصراحة مش حاسسها. هو بيقول لك إيه العلاقة بين الأوتيزم والفاكسين، يعني بيقول لك مفيش فاكسين بيعمل أوتيزم. بيقول لك إيه تاني، vaccine are safe essential يعني بيقول لك إن الفاكسينات safe، يعني أو essential، الفاكسينات اللي هي ضرورية أو بتحمي الأطفال from dangerous disease، بتحميهم من الأمراض، بس ما بتأثرش على الأوتيزم، الريسك بتاع الأوتيزم. يعني من الآخر الفاكسينات ملهاش علاقة بالأوتيزم. بس الكلمتين دول مش مهمين، فالفاكسين ملوش علاقة بالأوتيزم. الساينز والسيمتومز بتاعت الايه الأوتيزم، زي ما انا قلت لك اهوت، الكوميونيكيشن والانتر اكشن والايه والبيهيفير او الروتين. بالنسبة للكوميونيكيشن هتلاقيه اتأخر في الكلام شوية، الطفل ده اتأخر في الكلام، يعني بدأ يتكلم متأخر شوية. الناس مثلا يعني أصحابه مثلا بيبدأوا يتكلموا مثلا عند 12 شهر، لا هو بدأ يتكلم متأخر. ماشي. delayed speech، ماشي، losing words they used to say، يعني إيه الكلام اللي أصحابه بيقولوه مثلا عند سن مثلا سنتين، هو لا ما بيقولهوش. ماشي. المهم taking language literally، يعني ما بيفهمش النكت بتاعتك، أو يعني بياخد الكلام جد أوي يعني. difficult، هو بيقول لك تحت اهو difficulty understanding sarcasm أو jokes، اللي هو ما بيفهمش النكت بتاعتك أو الهزار بتاعك يعني. avoiding eye contact or unusual tone of voice، يعني ما تيجي تكلمه كده عمرك ما تلاقيه باصص في عينك، هتلاقيه دايما باصص في الأرض، باصص في السماء، باصص في الجنب، باصص فين، عمره ما يبص لك عين في عين كده. طيب بالنسبة للinteraction difficulties، اللي هو يعني صعوبة التفاعل مع البيئة اللي حواليه أو مع الأشخاص اللي حواليه، هتلاقيه بيقول لك إيه preference for playing alone، بيفضل إن هو يلعب لوحده مش يلعب مع أصحابه. ماشي. difficulty understanding other people's feeling، يعني بص ما بيفهمش مشاعر الآخرين، لا يقدر مشاعرنا هذا الشخص، يعني الشخص ده ما بيقدرش المشاعر بتاعتنا، يعني لأن هو غصب عنه، هو مش فاهم أصلا. ماشي. هو الحياة عنده جد بزيادة يعني، strict أوي يعني. المهم trouble making friends، يعني صعب عنده مشكلة إن هو يعمل أصدقاء أو إن هو أصلا يتكلم مع حد. عشان كده الشخص ده لما بيحب حد بيحبه أوي وما بيعرفش يبعد عنه، ولما بيتكسر بزيادة. فلو انت عرفت في حد في حياتك عنده اوتيزم وقربت منه، ما تبعدش عنه، لان هو هيتعب جامد لو انت بعدت عنه يعني. فلو في حياتك حد زي ده، ما تضحيش بيه بسهولة بصراحة، لان هو شخص وفي و... وهيتعب من غيرك. المهم repetitive behaviors and routines، بيقول لك ايه obsessive interest، يعني بص بيقول لك ان هو بيهتم بحاجات غير اللي الكل بيهتم بيها، يعني تلاقي مثلا ايه، هو بيهتم بارقام، بيهتم ان هو بيقول لك ان اللي هو الالعاب اللي بيهتم بيها، اغلب الالعاب اللي بيحبها الالعاب القطر والعاب الايه الارقام. تمام. هتلاقي كاتبها لك تحتها intense focus on specific topics زي الترينز والايه والنمبرز.
rigidity هتلاقيه بقى ايه strict كده، اللي هو زي ما انا قلت لك يعني ايه جد قوي يعني. getting very upset over minor changes in routine، يعني لو انت غيرت حاجة خالص، حاجة صغيرة خالص في الروتين بتاعه، لا هتلاقيه بيتعصب بسرعة. ماشي. والشخص ده طيب بس غصب عنه. المهم عشان احنا قلبنا نكد. الأعراض اللي بتظهر على الشخص ده: مشاكل في الكوميونيكيشن التواصل، مشاكل في الانتر اكشن التفاعل مع الناس اللي حواليه، مشاكل في السلوك ان هو ايه، او اختلافات في السلوك. ماشي. ان هو روتيني بزيادة قوي، ولو اتغير اي حاجة في الروتين بتاعه بيتعصب. ان هو بيحب اهتماماته غريبة شوية عن باقي الاطفال اللي حواليه. ان هو بيحب لعبة القطر والارقام. ماشي. بالنسبة بقى للكوميونيكيشن، هو تلاقيه بدأ يتكلم متأخر شوية، او ما بيقولش الكلام اللي الاطفال اللي في سنه بيقولوه. مش اقصد الكلام الغريب ده، لا لا، انا اقصد مثلا ان هو ايه، مثلا عند سنتين الطفل مثلا بيبقى المفروض ان هو يقول ايه 4 كلمات مثلا او 3 كلمات. لا الشخص ده ما بيقدرش مثلا يقول غير كلمتين. ماشي. عند 16، عند مثلا 12 شهر الشخص الطبيعي بيبقى ايه بيعرف يعمل، الطفل الطبيعي بيبقى يعرف يعمل ايه بابلينج، اللي هو باب باب باب. لا الطفل ده ما بيكون لسه مش قادر يعمل الحاجات دي. عند 16 شهر مثلا بيكون الطفل الطبيعي بدأ ايه يقول كلمة مثلا. لا الطفل ده ما بيكونش لسه بدأ. عند مثلا عند سنتين او سنتين ونص بيكون بدأ الطفل الطبيعي يقول مثلا حوالي 3 كلمات. فده لا ما بيكونش لسه قادر يقول زيهم يعني. ماشي. ف اللي هو ايه تأخر الكلام، او ان هو بياخد الكلام جد، ما بيفهمش هزارك، ما بيفهمش مشاعرنا. ما عمرك ما تلاقيه بص عينه في عينك. ماشي. بالنسبة للانتر اكشن، بيفضل ان هو يلعب لوحده، ما بيعرفش يكون صداقات بسهولة، ما بيعرفش يفهم الناس اللي حواليه، ولا يفهم ايه مشاعره. بيقول لك الدايجنوزيس اند سكرينينج. ماشي. بيقول لك when to suspect، يعني امتى تشك، او الريد فلاجز انك تخليك تشك في الطفل اللي قدامك ان هو عنده ايه توحد. يقول لك no bubbling or pointing عند ايه 12 شهر، يعني ما بيشاورش بايده او ما بيعملش باب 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 عند ايه 12 شهر. او no single word by 16 شهر، زي ما انا قلت لك برضه ان هو ايه عند 16 شهر ما بيكونش ما بيقدرش يقول كلمة زي ايه باقي اصحابه، زي باقي الاطفال اللي قده. any loss of speech or social skills at any age، يعني ممكن مثلا عند سن مثلا 3 سنين. ماشي. كان اللي هو الأطفال اللي زيه بيعرفوا مثلا يعملوا حاجة معينة، لا هو ده ما بيعرفش، بيعرفوا يمشوا مثلا ولا ما بيعرفش. المهم يعني ان هو ايه بيبقى مختلف عن الناس اللي حواليه في المهارات وخاصة مهارات التواصل والايه والانتر اكشن التفاعل. طيب ايه الدايجنوستيك تولز او الكرايتيريا؟ في حاجة كده اسمها DSM-5 كرايتيريا. بيقول لك دي ستاندرد جايد. بص هو انا عاوزك تعرف اهم حاجة اللي هي الادوس او الادوس اللي هو ايه اوتيزم دايجنوستيك اوبزرفيشن سكيدول. ده اهم حاجة، لان ده الجولد ستاندرد بتاع الايه بتاع الاوتيزم. ماشي. ده بيقول لك ذا جولد ستاندرد اسسمنت. ماشي. where doctor observe the child's plays or interact، يعني اللي الدكاترة بيستخدموه عشان خاطر ايه يعرفوا يحددوا الشخص اللي قدامهم يعني ده اوتيزم ولا لا. ماشي. في حاجة بقى اسمها DSM-5 كرايتيريا وام تشات، الكلام ده يعني ايه يعرفهم بقى اسماء وخلاص يعني. بيقول لك بقى ايه الدايجنوستيك تيم، يعني بيقول لك اللي حواليه يعني بيعرفوه ازاي يعني. بيقول لك او انت الهيستوري من الاخر، يعني الهيستوري بيتاخد ازاي. بيقول لك ان الاباء البيرنتس هتلاقي مثلا لازم يوفروا لك هيستوري والديلي اوبزرفيشن، يعني يقول لك مثلا هو بيعمل ايه
وبيقعد لوحده، مبيعرفش مثلا نتكلم معاه، ما بيضحكش، مش عارف اللهم صل على النبي، بيحب دايما يلعب لوحده، مبيحبش يلعب مع اخواته. احيانا بيبقى عنده سلوك عدواني، ان هو مثلا لما حد يغير في الروتين بتاعته او حد ياخد حاجه من حاجاته، بحيث ان هو بيتعصب بسرعه وممكن يضربه كمان. ماشي، ده حاجات انت هتعرفها من ايه؟ من والده ووالدته. ماشي. الدكتورز او السبيشاليست بيتواصل معاه عشان خاطر يشوف يعرف يقيم الحالة بتاعته. ماشي. conduct the clinical evaluation. اما السكولز بقى، المدرسة بتاعته هتوفر لك فيدباك، ماشي، عن السوشيال انتر اكشن بتاعه with peers، يعني تشوف التفاعل بتاعه مثلا مع الاطفال، مع الناس اللي حواليه عامة يعني. ماشي. يبقى ايه؟ يبقى انت هتشوف الهيستوري بتاعه، تاخده من ابوه وامه، او بيعمل ايه كل يوم وكده. والدكتور طبعا هيتكلم معاه ويتفاعل معاه ويشوف ايه، يعرف يقيم الحالة بتاعته. والمدرسة بتاعته ايه، وتاخد من المدرسة، تاخد فيدباك عن المستوى التعليمي، عن معاملته مع الأطفال والأشخاص اللي حواليه وهكذا. ماشي. أهم حاجة الوارنينج ساينز دي مهمة. ماشي. بالنسبة للسلايد دي، الوارنينج ساينز مهم. ان هو عند 12 شخص، عند 12 شهر، ما بيعرفش يعمل بابلينج ولا بوينتنج، ما بيعرفش يشاور ولا بيعرف يعمل باب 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 باب. ماشي. نو سنجل وورد عند 16 شهر. يعني عند 16 شهر مثلا هتلاقي ان الاطفال بيبداوا يقولوا ماما، بس ما بيعرفوش يقولوا غير ماما او بابا كمان، اللي هو ايه يعني الكلمة او الكلمتين دول بس يعني. فهو لا، ما بيعرفش. ماشي. any loss of speech او social skill at any age. بس طبعا اهم حاجة يكون ايه في الايدج صغير، يعني اقل من 3 سنين يعني. لان الاوتيزم بيظهر بدري. واهم حاجة، بص، كل ما كان التشخيص بدري، كل ما كان الموضوع اسهل. مانجمنت استراتيجي. بص، هو بيقولك ايه؟ مفيش علاج، ماشي، but therapy maximize the child's potential. بس العلاج يعني ايه؟ بيحسن حالة الطفل شوية. ماشي. core therapies أساس العلاج. applied behavior analysis ده بيفوكس on improving specific behavior and social skills through positive reinforcement. بيقول لك ده ايه؟ ده انت بتحاول تعدل من ايه؟ من السلوك بتاعه والمهارات بتاعته، social skills والbehavior. ماشي. عشان بحيث انك ايه، يعني تعيد اعداده، بحيث ان هو يعرف يتعامل بعد كده مع الناس اللي حواليه يعني. سبيتش ثيرابي، ان انت بتحاول تحسن الكلام بتاعه والتواصل بتاعه مع الناس اللي حواليه، اللي هو help with verbal communication and understanding social cues. ماشي. ان هو يفهم، ان هو يعرف يتواصل ويفهم الناس اللي حواليه. occupational therapy، اللي هو ايه، انت بتساعده في الحياة، إيه، في الروتين بتاع اليوم بتاعه، الاكل الشرب الحاجات دي. physical therapy، اللي هو ايه، هذا اسمه delay او coordination، اللي هو انت ايه، يعني مثلا لو هو عنده بقى تأخر في الحركة أو تأخر في الحاجات ديت، فأنت بتوديه علاج طبيعي عشان خاطر إيه، يظبط له الموضوع ده يعني. لأن أنت عارف إن طبعا إن هو ممكن يكون عنده مشكلة في المخ، فالمشكلة ديت ممكن تعمل له إيه، موتور ديلي، يعني مشكلة في تأخر في الحركة مثلا، أو إعاقة إعاقة ذهنية تمثل إعاقة، مثلا تعمل لك إعاقة بدنية مثلا. يعني انت اكيد فاهم ان الشخص ده مثلا لو عنده مشكلة في المخ، فممكن المشكلة دي تأثر على الأعضاء، لأن المخ طبعا هو اللي بيتحكم في الجسم كله. فالعلاج متمثل في انك تحاول تعدل السلوك، تشوف الحاجات اللي متغيرة وتعدلها. ايه اللي متغير؟ احنا قلنا الكوميونيكيشن والانتر اكشن، ودول هتعدله بالسبيتش ثيرابي. البيهيفير، الاخلاق بتاعته، والسكيلز، ودول هتعدلها بالايه؟ بالابلايد بيهيفير اناليسيز. انت بتعدل البيهيفير. ماشي. والسبيتش انت بتعدل الكوميونيكيشن. الاوكيوبيشنال ثيرابي، اوكيوبيشنال اصلا يعني وظيفي،
فانت هتعدل له الايه السكيلز بتاعته. فيزيكال ثيرابي يعني لو في اي مشكله بقى في الموتور في الحركه وكده، فانت هتعمل له ايه فيزيكال ثيرابي، علاج طبيعي. importance of early intervention يعني أهمية التدخل بدري. بص أهم حاجة في الأوتيزم إن هو إنك تكتشفه بدري وتبدأ علاج معاه بدري. كل ما تكتشفه بدري كل ما يكون علاجه أسهل. هو طبعا ما بيخفش، بس انت بتقدر ايه تخليه يتكيف مع الوضع اللي هو فيه. ماشي. starting therapy early utilize the brain's plasticity يعني البداية بدري بتحسن من حالة المخ ايه أسرع. significantly improve long term development and social integration يعني بتحسن اللونج تيرم ديفلوبمنت يعني التطور على المدى البعيد. بص يا جماعة، أنا طبعا قلت لك إن هو إيه العلاج. أنا بعالج البيهيفير والإيه البيهيفير بالإيه بالأبلايد بيهيفيرال إيه أناليسيز والكوميونيكيشن والكوميونيكيشن والإنتراكشن بالإيه بالسبيتش ثيرابي والسكيلز الديلي لايف سكيلز بالاوكيوبيشنال هيلث والاوكيوبيشنال ثيرابي. ولو في اي مشكله في الموت لو في موتور ديلي مثلا بسبب مشكله في المخ ولا حاجه، هتعمل له ايه فيزيكال ثيرابي. دي علاج طبيعي يعني. كل دول علاج طبيعي اصلا. importance of early intervention كل ما تبدأ علاج بدري كل ما العلاج يبقى أسهل. starting therapy early utilize the brain's plasticity و significantly improve long term development and social integration يعني بيحسن الديفلوبمنت على المدى البعيد والسوشيال intervention اللي هو التواصل والتفاعل مع البيئة اللي حواليها. support systems يعني العيلة بتعمل ايه بقى والمدرسة بتعمل ايه. طبعا المدرسة هتوفر لك لو هتعمل لك ايه تعرفك لازم تعمل له خطة دراسية لوحده individualized education program يعني خطة تعليمية specific ليه هو بس. ماشي. social support لازم تدعمه. ماشي. تعمل له دعم بحيث ان هو يعني تخلي اصحابه مثلا ما يتريقوش عليه. يكون في تعامل خاص بالنسبة للطفل ده. ماشي. بالنسبة بقى للعيلة، ماشي العيلة تعمل ايه. لازم تساعده في الروتين بتاعه. ماشي. تعمله فيجوال ايدز يعني ايه يعني اللي هو مثلا تعمل له صور يعني تساعده ان هو تستخدم معاه صور وجداول عشان خاطر تساعده ان هو يفهم، لان هو بيبقى يعني عنده ممكن يكون عنده إعاقة ذهنية ولا حاجة ما بيفهم يعني ايه فهمه بطيء شوية. فالصور والحاجات اللي فيها ألوان وكده بتساعده ان هو يفهم أسرع. ولازم يكونوا صبورين معاه، ما ينفعش يتسرعوا عليه او يزهقوا منه. لازم يكونوا patience and acceptance يعني لازم يكونوا صبورين ويتقبلوا الوضع اللي هو فيه. focus on the child strength not just their challenge يعني مش يبصوا على العقبات اللي هتواجهه، لا يبصوا على على التطور بتاع التطور وقوة الطفل يعني يعني التطور بتاع الطفل ده مع الزمن. فلازم العيلة تساعده في الروتين بتاعه. مش تعمل له جدول كويس يمشوا عليه كل يوم عشان خاطر يقلل الانكزايتي والابسط والتوتر بتاعه. الفيجوال ايدز يعني يساعدوه ان هو يفهم الحاجات اللي حواليه عن طريق ان هم يعني موفر ان هو يوفروا له صور وجداول. ماشي. patience and acceptance يعني يكونوا صبورين ومتقبلين للوضع. سكول رول دور المدرسة ان هي تعمل له ان هو تعمل له individualized education program يعني برنامج تعليمي خاص بيه، وتعمل له social support وتخلي يعني اصحابه ما يتريقوش عليه والكلام ده. ونكون خلصنا. thank you. بس الاول نجيب المحاضرة تاني كده بسرعة بسرعة بسرعة. بيقول لك تعريف الاوتيزم اللي هو نيورو ديفلوبمنتال كونديشن افكت الكوميونيكيشن والانتراكشن لايف لونج على مدى الحياه. الانواع بتاعته يا اما بسيط يا اما متوسط يا اما يا اما سيفير.
البسيط اللي هو بيحتاج ايه يعني ايه require شوية support كده وخلاص ان هو يعرف يتواصل. في النوع التاني اللي هو بيحتاج ان هو بيبقى متوسط، اللي هو بيحتاج بقى ايه substantial substantial support. ماشي، اللي هو ايه، انت بتقاوم معاه عشان خاطر تعرف تتواصل معاه اصلا، يعني انت بتعافر عشان تعرف تتواصل معاه. والاخير اللي هو require very substantial support، اللي هو بيحتاج بقى ايه انك حرفيا تساعده في كل حاجة. ماشي. الكوزز والريسك فاكتورز يا اما جينيتكس يا اما ايه، يا اما جينيتك يا اما انفايرمنتال. ما ينفعش واحده لوحدها تعمل اوتيزم. لو جينيتكس يا اما موروثه، حد مثلا ده جينه ضرب في العيله، يا اما يا اما حد من اخواته مثلا كان عنده، هما بيحكوا لك الهيستوري، عرفت مثلا ان حد من اخواته كان عنده نفس المشكله، فده يزود احتمال ان الشخص ده يبقى، ان الطفل ده يبقى عنده هو كمان. جين ميوتيشن may influence. جين ميوتيشن. ماشي، ممكن لو حصل ايه ميوتيشن ده انفلونس البرين والجروس، يعني العقل والنمو. ما ينفعش، هي ما بيحصلش بسبب جين واحد، بيحصل بسبب مالتيبل جينز. ممكن يحصل في سندروم اسمها الفراجايل سندروم، فراجايل اكس سندروم. البيئة المحيطة لوحدها الانفيرومنتال فاكتور لوحدها ما تقدرش تعمل اوتيزم، بس لازم يكون في ايه جينيتك بريدisposition، يعني زي ما احنا قلنا طبعا. ممكن ده يكون بسبب ايه، بسبب ان ابوه وامه كبار في السن، او ان مثلا حصل مشكلة في الحمل، complication مثلا pregnancy complication infection او ايا يكن. حصل مشكلة في الولادة، اتولد مثلا قبل السن، او اتولد حجمه صغير او وزنه صغير. اتعرض لايه، الام خدت ادوية غلط ولا حاجة، خدت ادوية تيراتوجينيك وهو في ايه، وهي حامل فيه. الكلام السلايد دي بتقولك ان الفاكسينيشن ما بتعملش اوتيزم عادي، الفاكسين ما بيعملش اوتيزم عادي خالص. طيب ال common signs والsymptoms، الأعراض والsigns، الأعراض اللي بتظهر عليه والsigns العلامات. ماشي، الsymptoms في أعراض تبع الكوميونيكيشن، اللي هو تأخر الكلام، أو إن هو بياخد الكلام جد ما بيفهمش الهزار، أو إن هو ما بيعرفش يبص عينه في عينك كده no eye to eye no eye to eye إيه contact. ماشي. أما بالنسبة للإنتر أكشن، سوشيال إنتر أكشن، ماشي مع الناس اللي حواليه، بيكون في ايه الديفيكالتيز اللي فيه. بيفضل ان هو playing alone preference to ايه to playing alone. difficulty ان هو to understanding other people's feeling، ما بيفهمش، عنده صعوبة في فهم مشاعر الناس اللي حواليه. عنده ايه، ما بيعرفش يعمل ايه اصدقاء، بيبقى في مشاكل في ان هو ايه يكون اصدقاء. ماشي. repetitive behaviors and routines. آه يعني بيبقى عنده اهتمامات مختلفة شوية، بحيث ان هو ايه بيهتم بالارقام ولعبة القطر. ماشي. rigidity اللي هو بيتعصب بسبب ايه اي تغير مفاجئ في الروتين بتاعه. السلايد دي برضو انا قلت لك اهم حاجه فيها الريد فلاجز، ان هو ما بيعرفش يعمل بابلينج او بوينتنج عند 12 شهر، ما بيعرفش يقول كلمه عن يعني اللي هو الاطفال اللي زيه بيبقى عند 16 شهر بيتكلموا ويقولوا كلمه واحده، اما هو ما بيعرفش يعمل كده. وممكن يحصل ايه loss of speech، يمكن يفقد الكلام، او سوشيال سكيل، مهارات التواصل مثلا، عند ايه، عند اي سن يعني. ماشي. diagnostic tools قلت لك اهم حاجه الايه اللي انا ادوس. ماشي، ادوس اللي هو الايه اوتيزم، دي diagnostic، الاو observation، الاس schedule. دي اهم حاجه. وفي بقى ممكن تعرف الايه دي اس ام 5، دي اس ام 5 بحب دي اس ام 5 كرايتيريا، او الام تشات. المهم الدايجنوستيك تيم طبعا اتعرف على كده ازاي، الابو وامه باخد منهم هيستوري طبعا،
و وباشوف اليوم بتاعه بيبقى ماشي إزاي، بيقعد لوحده، ما بيضحكش، مش عارف إيه الكلام ده. أشوف أنا أتعامل معاه وأشوف وإيه اللي أنا شايفه، آخد من المدرسة آخد feedback عنه وعن الsocial interaction بتاعه مع الناس اللي حواليه. management strategy عندك العلاج بيبقى علاج طبيعي معظمه، يا إما علاج طبيعي بقى في اللي هو speech therapy ده إيه تواصل، ده علاج، ده تخاطب تقريبا، دكتور تخاطب ولا حاجة زي كده يعني. سبيتش ثيرابي ده بسبب عشان تعالج الكوميونيكيشن والسوشيال انتراكشن. وفي applied behavioral analysis ده عشان خاطر لو في دي عشان خاطر تعالج المشاكل بتاعت السلوك بتاعه كده. في occupational therapy عشان خاطر تطور من مهاراته اللي هي ايه عند باقي الأطفال اللي قده ومش عنده. في بقى physical therapy ده لو عنده أي إعاقة في الحركة أو الكلام ده. طبعا كل ما تبدأ بدري كل ما الموضوع يبقى أفضل. والعيلة لها دور كبير والمدرسة لها دور كبير. العيلة لها دور في إن هي تعمل له روتين وتمشي عليه وتساعده إن هو يفهم الحاجات اللي حواليه كويس، بحيث إنها توفر له صور وجداول، وإنها تبقى صبورة ومتقبلة للوضع بتاعه، وتبص عليه مش تبص على التحديات اللي هتقابله. والمدرسة دورها مهم إنها تعمل له برنامج تعليمي خاص بيه، وإنها تعمل له سوشيال سبورت وما تخليش زمايله يتريقوا عليه. وفي النهاية ما تنساش تدعيلي وتصلي على النبي وتذكر ربنا واعمل لايك واشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.